إن ربي لسميع الدعاء. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. ما شاء الله، ما شاء الله. الله. إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. إن ربي لسميع الدعاء. ما شاء الله. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ما شاء الله. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم
ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. إن للمتقين مفازا ما شاء الله ما شاء الله. حدائق وأعنابا ما شاء الله ما شاء الله. وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. ما شاء الله. سبحان الله. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق.